اخيرا وصلنا لعند جدار برلين. هذا هو الجدار، هي شقفة من جدار اللي برلين مشهور كتير، فحبينا نصور لكم اياه. رح فرجيكم من تاني جنب شلون. كثير ناس بتعرف هذا المكان وبتجي بتتصور عنده. هذا الجدار كان شلون، شوفوا شلون العالم كلها بتجي بتتصور حده. ما شاء الله ما شاء الله. بيحطوا هون شخص مشان يبصم لك على الباسبور، عرفت كيف؟ انه انت انتقلت من برلين الغربية للشرقيه. والله هون بيكون بيرك باسبورك بختم لك عليه. يعني وين؟ طيب okay، وين برلين الغربية وين الشرقية؟ الغربية صارت طرف براندنبورغ هذاك الشارع. ايوه. قلت لي كنت انت. ايه ايه. شلون؟ وهون غير طرف. هلا حطوا هون جزء من الجدار، طرف ثاني. حلو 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 كثير، حلو كثير. طبعا شوفوا يا جماعة، ما بدنا ننسى نعرفكم على اخونا احمد. كيفكم؟ شو أخبارك؟ احمد عم يدرس اخراج، يعني مخرج بالتصوير شيء عالمي، وبدنا نحط له قناته وبدنا ندعمه تحت، هي بصندوق الوصف بتلاقوا قناة احمد. بنسافر كثير بلدان باوروبا، بنعمل جولات سياحية كثير، بناخذكم اماكن كثير حلوة. شوفوا القناة بتعرفوا. انزلوا على القناة على صندوق الوصف، اشتركوا عنده، بيستاهل الشب والله العظيم، وبيضونا وجهنا معه. وشوفوا فيديوهات شو حلوة. حبيبي حبيبي ابو حميد، يلا خليك اشرح لنا هلا، لا جلدنا. رايحين على mall، Mall of Berlin، معروف كثير، اكبر مول ببرلين وبالمانيا انا بعتبره يعني. هلا رح تشوفوه، شوفوا قديش حلو. يلا okay خلينا نمشي لنشوف. اول شيء بدنا نقطع الشارع، انا حاطط الكاميرا تحت الشمسية، شايفين؟ والله مطر كثيف يعني، وبشير عم بتعذب كثير وصور. هيك برد برد. بياخذكم اماكن حلوة كثير. سمعانين شو عم نتعذب؟ بنستاهل like، مو ابو حميد؟ تستاهلوا like و comment واشتراك بالقناة، اي حدا جديد، لاني قاعد فرجيهم اماكن مو بس اليوم. مثلا اليوم نحن ببرلين، رح يروح لكم ابو بشير من يوم رايح، رح نروح مع بعض اماكن كمان غريبة وجديدة ان شاء الله. القناة مشان تشوفوا الفيديوهات الجديدة. هذا هو اسم المول، مول شو اسمه؟ Mall of Berlin. Mall of Berlin، يعني مول برلين، اضخم مول ببرلين كلها. بس ان شاء الله اليوم عطل، بس ان شاء الله يكون فاتح، لانه اليوم عطله رسمية، فان شاء الله ما يكون عذابنا راح على الفاضي يا رب. شغله لفتت نظرنا حابب يحكي لكم عليها احمد. هون ببرلين DriveNow، شركة سيارات من BM مرسيدس مثلا، شايفين هون هذا الجهاز، هون لك شفرة، هون مثلا شفرة الموبايل، بكون معكم شهادة، بعدين بحاطين لك المفتاح هون تحت، بتسوقها مثلا 10 دقائق، وفي نقاط كثير بتقدروا تصفوها، تعرفوها هيك وتروحوا. ايوه، واجار طبعا. رخيصة كثير، على الدقيقة، على الدقيقة 4 سنت. والله والله ولا شيء. يعني وين ما تروحوا شوفوا السيارات. هاي المول الحمد لله مفتوح الباب، غير انه مشان التصوير مشان الدفع لانه جلدنا برا. يا الله على البرد. ما شاء الله. هلا من البداية مبين انه شيء حلو. تعالوا تعالوا على الدفا، تعالوا على الدفا يا جماعة، على الدفا، على الدفا. هلا اجى الدفا، شو مو حاسس؟ اوه طافينو. لكون مقطوع الكهرباء ببرلين اليوم، ها؟ تقنين. هي جماعتنا، يلا شدوا شدوا الهمة. ابو احمد الحبيب يسعد لي مساك. يسعد لي مساكم. شوفوا ما شاء الله شيء حلو. بلكونة، هي بلكونة، لازم تحط ارجيله هون وتقعد. يا سلام، يعني مفتوحة على الشارع؟ مفتوحة على الشارع من الطرفين، ان شاء الله برد. يلا هات لنشوف، بيفرجينا البلكونة. ولي بس برد. شوفوا لهالبرندة، شوفوا ما شاء الله. شوفوا شو حاطين هون تحت. احلى واكبر بلكونة انا بشوفها. شوفوا هون بيرقصوا، بيعملوا شغلات مثلا فعاليات على طول بنص المول، بكون اجواء ناس وكذا زحمة. حلو. شوفوا بس اليوم للاسف فاضي لانه عن جد اليوم عطله رسمية، بس منظر بجنن. هاي الشاشة طبعا لانه المول ضخم كثير، فبتقول لك انت وين او لوين حابب تروح، تحط لها وهي بتدلك. التليفون هذا. ايوه كمان خلينا نكفي المول، حاسس المول الي يا رجل، فاضي بس في نحن. شوفوا لهالدخلة الملكية. والله نزلت اسانسير بطلع الطرف الثاني. okay. ايه هون القعدة شغلي. هون خيط عليك. معناتها كل شغال. شوفوا الالوان هون شو حلوة. شوف شو العينين. هي الاميرة. ايوه هدول تبعت المانيا. امراء. شوفوا هذا امير المانيا، وهي امه ولا مرته؟ هي امه يمكن، وهي مرته. لا هي امه وهي مرته، ما بعرف. لا هي امه وهي ديك مرته. هي برندة ثانية كمان من هون على الشارع ومن هون على الشارع، وهي تحت. لسه في vlog تاني رح اخذه على منطقة بتجنن اسمها ال Zoologischer Garten، حديقة الحيوان. روعة روعة المنطقة. حلو، معناتها اذا مو مشتركين بالقناة اشتركوا وفعلوا الجرس مشان يوصلكم الفيديو اللي بعده. عن جد الفيديو اللي بعده خطير رائع ان شاء الله. ان شاء الله بس تكون عم تعجبكم الفيديوهات، والله العظيم الله العليم قديش بتعذب كثير يعني عن جد. وانا مو كمان YouTuber، بس انا وقت اسافر كمان كثير بتعذب، بس ما بنتجون. انت عم تلحقوا. انا استغربت منك اول ما جيت على المانيا منتجته. والله العظيم ما نمت فاجأت، الليل، أنا والله ما تفاجأت. نمت لحتى منتجته ونزلته. انا وقت اسافر صراحة يعني بصور وبعدين بمنتج، عرفت كيف؟ يعني والله العظيم انا مشان فرجيهم، لاني واعدهم اني فرجيهم اول باول، فبحب فورا حتى لو ما نمت، ما نمت الليل وثاني يوم طلعنا سياحة، فتخيلوا. إيه والله أنا ما مشكلة، انا بهمني انه يكون عم يعجبكم الفيديوهات. الحمد لله الحمد لله عم تجي مشاهدات قوية، عم تجي لايكات قوية، وعنكم. عندنا احلى جمهور بالعالم والله. وعنكم بيقلصوهم، انتم بتروحوا مثلا تعملوا shopping كذا، شوف حلو. كل شيء موجود، يعني الولد قاعد بالمكان شوف. ما بيطلع ساعتين ثلاثة. اي والله هاي بس للاطفال ومجانيه، شايفين؟ شو عم تستعيد الطفولة يا ابو حميد؟ بدها والله. ابو حسين تعال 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 شوف هون، تعال شوف هاي كلها العاب اطفال. شوف الصاروخ شو فيه، يلا اطلع يا ابو حسين، الله عليك يا ابو حسين، بده يسوق الصاروخ. انا عم بقول لي والدي ليش ما بتجيبنا لهون؟ هون اجت المناظر احلى واحلى وشي خيالي. في زحليطه هون، خلي ينزل فيها والله اذا شغالة يمكن. شوفوا هاي الزحليطه بقلب المول، تعال تعال شوف. عن انا فيها. شوفني. ايوه تعال شوف. شوفوا الزحليطه وين؟ هاي الزحليطه بتنزل لتحت، كثير حلوة هون هاي الزحليطه. طب يعني مو خطيرة؟ لا لا ما طب okay، شو رايكم انا بدي انزل فيها؟ تعال ننزل انا وياك. تعال تعال. اول شيء خلينا نصور لهم هدول. هذا ورد الكريسماس عم تقلكم خالتكم بشير. شوفوا المناظر. بال comment يعني اهلا وسهلا. اهلين بيك والله. Toys toys toys، ايه هذا تبع الالعاب. شوفوا شوفوا، شايفين مول هذا؟ شوفوا شلون معلقين الحصان بالسما، شايفين؟ بعده بس نصور لهم هدول. مناظر عن جد كثير حلوة. مفتوحة الزحليطة؟ مسكرينها والله العظيم كنت بدي اطلع. حلوة حلوة كثير. مسكرين الزحليطة للاسف. مكتوب اوقات الدوام، يعني ايمتى بيفتحوها ومجانية. وإمتى، ايه مجانا. والله العظيم انا كنت ناوي اطلع فيها، بس حلوة ها على فكرة، بس نزلتها لقيمة ها، ما تفكرها خفيفة. يعني هدول كثير لفتوا نظري، كلهم بحبوهم متابعينا. شوفوا شوفوا المناظر هون شو حلوين. اهلا يا عزيزي، كيف حالك؟ والله العظيم تقولوا حقيقيين، كثير حلوين. ابو حسين الله عليكم، يلا تعالوا. ايه طبعا تحرك ايديه. يلا هلا رح يدخلنا على الاسانسير الملكي. هات لنشوف يا ابو حميد، عم ياخذنا على اماكن كثير. شوفوا اللي شوف هاي الساعة عم تحرك مثل الفندق. شوفوا شوفوا، ايه ما شاء الله، هذا اسانسير عائلي، هذا ايه عائلي عائلي. شوفوا كل ساعة. ايه. ايوه ابو احمد خلود جيو الزحليطه من هنيك لوين بوصل الواحد؟ تعالوا نشوف. لا وبطلبوك صورة. ايوه. ردة فعلها. هلا احلى شيء انه بس توصل لهون هاي الماكينة شايفين ما احلاها؟ بتعطيك صوره كيف كانت ردة فعلك لما نزلت. هيك ولا من جوا؟ يمكن مجانا كمان. هلا فيك تطلع هون بعدين. شوفوا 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 قديش طويلة. شوفوا احمد احمد بيعطوك اياها يعني. هاي مصورون. هون. رجعتني خالتكم ام بشير بس مشان تصور تريا انه باقة ورد، شايفين؟ يعني الاضاءة عبارة عن باقة ورد. يا جماعة بابا نويل مشحور كأنه ضاربينه صاروخ. إيه، هذا مش قد ما مشغلينه كان. كانوا عم يضربوا منه صواريخ، فشوفوا يا حرام حرقوه. هلا ماشيين على الرصيف، شوفوا شوفوا المناظر، يعني على الرصيف ماشيين، مو ماشيين جوات المول، هذا حول المول. أقدم إشارة مرور بألمانيا هي الساعة. شوفوا الأبراج اللي حدها، شوفوا ما شاء الله مناظر خرافية. لهلا بعدها شغالة، شوفوا بتضوي، والله العظيم بتجنن. كمان ببرلين اسمه الدمشقي، فجايين نتغدى فيه إن شاء الله. هلا بمطعم هون ببرلين، عم ناكل مشاوي، وعم بشير ما تمشي الا ما طلب، مش قد ما جوعان يعني، بده يجرب كل شيء. بدنا نجرب كل شيء، يعني جينا في بيننا وبين برلين 6 ساعات، فلازم نجرب كل شيء قبل ما نمشي، صح؟ ان شاء الله كمان تجينا بالصيف تنبسط، هي عم توصل الاكل. اكيد اكيد. عم تطلبوا الاكل. اكيد اكيد. شكرا شكرا شكرا. بلشوا يجيبوا لنا وجبات الاكل، طبعا طلبنا من كل الانواع هي المقبلات، لانه مدحنا احمد، مدحنا بالمحل كثير، فانا طلبت على مسؤوليته. هلا لنشوف. بدي ادوق الليمون. منيح، يلا. شو صار فيه؟ حمض. حمضت؟ لك عبودة، والله ما معنا بنوب هون عبودة. غايس خلودة، شلون الأجواء؟ الشعب كله مدوش بالاكل، ما حدا معه خبر التصوير، بس هلا مستني التصوير ابو حميد. شكرا. هي وصلت التبوله اخر شيء. شايفين؟ يا سلام. شو والله، شوفوا شوفوا عبود، لك ارحمنا، لك عبوده ارحمنا يا عبوده، كأنه مو فاضي بنوب اليوم عبوده. صحة وعافية. يلا يا جماعة رح نعد لثلاثة وحركتنا الشهيرة، 1 2 3 هجوم. وين ما كنت الرز شيء أساسي عندي، فهالمرة رز عليه شاورما، فإن شاء الله إن شاء الله مبين من المنظر، المنظر مبين خرافي، فلنشوف نشوف هلا بعد الطعم. أخونا وحبيبنا أبو ليس صاحب المطعم، صاحب اللقمة الطيبة، والله العظيم حبيبي. شكرا شكرا. مثل ما قلت لكم مطعم الدمشقي عن جد اللي ببرلين ينصح فيه، بيستاهل كل خير والله العظيم. ماني عم ساوي له اعلان، بس انا هلا دقتها قلت لكم لحتى دوق بعرف. الله قلبك يا رب، على قلبك. يعني ابو حميد وقت دلنا ما قصر حبيبي، والله ما لجميع العرب حبيبي. شكرا كثير لكم. بس شو هي، شو هي؟ هاي محمرة، محمرة بس بطريقتهم. شوفوا ما قصر معنا ابو، انا ابو وليد، ابو وليد والنعم منكم والله العظيم ما قصر معنا. شكرا كثير. شرفتوا واهلا وسهلا فيكم. وهي الشباب الطيبة بعد ما تغدوا علقوا ببعض. يلا نشوف. ليه ليه خلينا فرجينا حركة. وهلا طبعا اكيد بعد الغداء صار وقت الحلويات. عبود عبود انت ما بشي حالك تاكل حلو. انت حلو لانك انت حلو، وحلو على حلو لك عراس بدبق. شوف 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 والله احمر وقدي. بشير عم تخبطني بالورده، شو بك شو بك؟ ما شاء الله. شوف ام بشير شو جايبت لي. هذا بمناسبة شو ام بشير؟ من غير مناسبة. الله. كان زعلان ما بده ياكل. طبعا سبراء وخلود ما رضيوا ياكلوا نابلسية. هي هي الالي وهي لخلود. خلود انا بحب الحليب وانا بحب الشوكولا. شكلهم بجنن واكيد الطعم على اطيب بعد. لك حمودة. اكثر زلمة جانن بهالسفرة ابو حسين. شو عم شو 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 عم ياخذ لهم اياهم. شوفوا شوفوا. اجا ام المطعم ابو حسين. ما تم عيران، ما تم كوكتيل، ما تم مي، ما تم كولا، كل شيء طلب، ما خلى شيء. ما شاء الله. نحن وراجعين على البيت، فشوفوا هذا النفق حبينا نصور لكم اياه. هاي من الانفاق الصغيرة باوروبا. طبعا باوروبا مشهورة كثير بالانفاق اللي تحت الارض، فشوفوا بتحسوا مدينة ثانية تحت الارض. Leaves are turning brown. I'm still looking for. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build.